عليكم كي دايرين لاباس عليكم كنتمنى تكونوا باحوال جيده يا رب. كي درتو مع هاد البرد وهاد الشتا ايوا وقته هذا الله يرحمنا وصافي. مهم اليوم جبت لكم واحد الفيديو ديال واحد العشاء، عشاء ساهل ماهل باطباق متنوعه. هكا نقدموه بتقديم زوين، وعشاء غيكون ان شاء الله من ا حتى زد. يلا خليكم معايا نوريكم هاد لا فيديو، كنتمنى انه ينفعكم. الا بغيتو ديروا شي ان ديني رومانتيك ولا ديروا شي عشاء مختلف تفرحوا به الازواج ديالكم اولا الوليدات ديالكم، بحال هكا شي نهار في الويكاند ولا شي نهار في السيمانه. يلا خليكم معايا، انا جبت لكم واحد الوصفات اللي سهله دائما تحت شعار ما نبقاوش واقفين بزاف في الكوزينه، ولكن في نفس الوقت نحضروا شيوات لذيذه لعائلتنا. يلا خليكم مع لا فيديو. المهم غنبدا بالديسير، الديسير اللي خصو ياخد وقته يبرد. واحد الديسير اللي ساهل ماهل، بمكونات بسيطه، والصراحه كيجي واعر الصراحه، لا شكلا ولا مذاقا كيجي غزال. كنتمنى انكم تجربوه. مهم انا عندي هنايا واحد نصف لتر ديال الليمون. هنا عندي ليمون ومندارين خلطت، واحد نصف لتر وشي شويه، راه غشيت شي شويه. مهم وعندي نصف لتر ديال الحليب. الوغ غنضيف ليهم بزوج 3 المعالق ديال سنيده بزوج، حيت غنطيبهم في نفس الوقت هكا. المهم 3 المعالق كبار ديال السنيده. غادي نحرك مزيان، والليمون غادي ندير له كريم باتيسير. الا ما عندكمش يمكن لكم تعوضوه بمايزينا وديروا معاه واحد ساشي ديال الفاني. الوغ انا غندير هنا 3 المعالق كبار عامرين نيت مزيان ديال الكريم باتيسير في الليمون صافي. وكنحرك مزيان هكا. الليمون عندي راه واجد، ما غنزيد له حتى حاجه اخرى. ودابا غادي ندير الحليب حتى هو غندير له واحد 3 المعالق كبار ديال المايزينا عامرين صافي. ونحرك حتى هو مزيان، وغندير له المزهر، معلقه كبيره ديال المزهر. الا ما كتحبوش المذاق ديال المزهر يمكن لكم ديروا فاني، واحد ساشي ديال الفاني. ولكن انا تعجبني هذاك المذاق ديال المزهر، تيتواتى بزاف مع هاد الديسير هذا، وسورتو مع الليمون ومع هاد الحليب كيجي زوين صافي. ونبقى كنحرك وندوزو باش نطيبوهم. ها ما درتهم فوق البوطه، وغنبقى نحرك فيهم بجوج باش ما يسقوليش من التحت حتى كيعقد ليا الخليط. المهم بعد ما عقد لي الخليط على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا حيدتهم بزوج. هنا جبت واحد جبيبينيات اللي متوفر عندكم، المهم شلوهم من الماء وسقطروهم مزيان وخليهم فازكين من الداخل صافي. وهنايا مع التحريك المستمر نبقى نحرك باش ما يعقدش لي خيط، نبقى نخوي بحال هكا كما كتشوفوا في لا فيديو. غادا نخوي شويه بشويه بحال هكا باش يجيني هذاك الشكل. من بعد منين غنقلب بزليفات في التبصيل غيجيني واحد الشكل زوين هانتوما غتشوفوه. الوغ بحال هكا. هادشي داروا ليا هاد الخليط دار ليا 4 زليفات، 4 زليفات على هاد الشكل. انا بديت ب3 كنتيستي عيني ميزاني شحال غادي يدير ليا، وزدت هذيك الزلافه الاخرى. المهم غنستمر بحال هكا شويه بشويه. حاولوا ما ترونوش الدنيا بحالي. المهم بشويه بشويه بحال هكا نبقى غادا كنستمر حتى كنسالي كلشي الخليط اللي عندي. المهم كما كتشوفوا انا تقريبا ساليت، بقى ليا هاد الليمون غادر هو الاخر بحال هكا. ومنين نسالي غادي نقاد هذاك الفوق هكا، نقاد بسباتول بحال هكا كما غتشوفوا بحال هكا صافي. ونخليهم حتى كيبردوا وعاد ندخلهم كونجيلاتور. جهدهم ساعتين ساعة ونص، المهم على حسب. نخليهم انا حتى كنسالي العشاء ديالي. ايوا المنيو ديال اليوم فيه غنبدا بالصوبه.
المهم هنا عندي جوج ديال القرعات هكا خضرين، عندي جوج خيزويات، وعندي واحد 3 البطاطات موين، عندي تما فصوص ديال التومة واحد 4 ولا 5 صغيورين والربيع، وهنا عندي لي زيبينار اللي مغسولين ومنشفين، في الكوكوط دايرة جوج بصلات موين، بلوتو وحدة موين وحدة صغيورة مع طريف ديال الزبدة باش غادي نحمرها. هنا زدت هادوك لي زيبينار تيقولوا لهم السبانخ. لي زيبينار تنشدهم هنا وقطعتهم وضفتهم. انايا الخضره ملي كنديرها في السوبه تنقطعها صغيره باش دغيا كطيب ليا، ومني كنطحنها كتجي ساهله. هنا شديت دوك السبانخ كنخيد لهم دوك العويدات راهم ديجا منقيين ومنشفين عندي. الصراحه كيعطيو واحد اللوغو زوين في الصوبه، كتجي زوينه، وهي ديال هاد البرد. الوغ هانتوما كيما كتشوفوا في الكوكوط راني دايره الزبده، غادي نشحر البصله عاد غنرمي لها الخضره، وديجا هنا عندي في المقيله واحد البصله، بصله موين، رقعتها بليطو نقيتها رقيقه ودرتها مع الزبده كتشحر غنحتاجها من بعد. هنا كنخدم هنا وهنا باش دغيا نسالي الوصفات راهما ساهلين مالين ودغيا دغيا من هادي لهادي حتى كتسالي كلشي في دقه واحده. هنايا البصله كتشحر غنزيد ليها الا عندكم الدويمه ديال البكري، انا درت شويه من الدويمه ديال البكري الا متوفره عندكم، الا ما عندكمش ما بلا ما ديروها، هي كتعطي حتى هي بنه زوينه، انا درت غير شويه وصافي. وهنا غنرمي الخضره ديالي وغادي ندير العطريه اللي غندير شويه ديال البزار والملحه، ما تكثروش الملحه حيت ابخي مي غنبغيو نطحنوها غنديرو في فرماج مالح. زدت هنا الثومه مزيانه في هذا البرد، درت هنايا تما شي 4 الفصوص ولا 5 صغيورين، والربيع حتى هو زوين مهم في هاد الصوبه. وصافي وكنخلي هذيك الخضره كامله هكا كتشرب. هنا راه زدت البزار الفلفل الاسود، وغادي نحرك مزيان، غنزيد حتى الملحه، فوالا الملحه حتى هي، ونحرك مزيان بحال هكا ونخلي ديك الخضره كتشرب هذيك الزبده وكتشرب هذيك العطريه. صافي وغادي نبلل بالماء سخون، هكا تنغطي الخضره بالماء وغنسد عليها حتى طيب. من بعد ما درت الصوبة ديالي راه هي تطيب، شديت بطاطا، واحد 2 بطاطات موين قطعتهم هكا مربعات كيما كتشوفوا، وهنا كنقليهم في الزيت. هاد البطاطا غنصاوب بها دوك الطورتيات الصغار. كتشوفوا البصله قبيله راني شحرتها صافي راه تشحرات بوحدها مع شويه المليحه والبزار، ودابا البطاطا كتقلى ليا، ولو طون اللي غتقلى لي فيه بطاطا كيف ما كتشوفوا. انا شديت هنا كون باقي عندي واحد الباكيت هكا قطعته طريفات هكا عادي. هاد الباكيت هذا غادي نرافق به هاد العشاء، الصراحه كيجي زوين بحال هكا. انتما كيما كتشوفوا هنا عندي هكا الربيع مقرد هكا، غادي نزيد عليه زيت الزيتون واحد الكميه لا باس بها، وغنزيد الدويمه ديال الثومه. الا عندكم ثومه بودر هكا، بودره الثوم زيد ديروها كتجي زوينه. انا ما عنديش، درت هذه ديال الدويمات، هي كتجي صراحه في غزاله في هذا الخبز. هكا احسن من الخضره كتعطي كو زوين. وغنزيد شويه البزار، ونزيد كذلك شويه ديال الكمون، وصافي وكنحرك بلا ما نديرو الملحه لان الدويمه ديجا مالحه، ما تحتاجوش كاع الملحه. صافي كنحرك مزيان حتى كتشوفوا ديك الدويمه كنبقى نبرك عليها هكا بمعلقه حتى كتذوب. صافي من تذوب ليا مزيان غادي ندهن هذوك الخبيزات ديالي بهذا الصوص كيما كتشوفوا بحال هكا، وغادي نوجدهم باش ندخلهم للفران بحال هكا كيتحمروا.
صراحة كيجيو زوينين، ديرهم غير هما والعصب باراكي كيجيو واعرين. صافي هاكا غنقاد الخبيزات بحال هاكا. صافي وغادي نوجدهم في الطاوة اللي غادا ندخل الفران. الوغ بالنسبة للوصفة ديال الطورتيات انا اختاريت هاد المول هذا، المول ديال الكاب كيك. هذا هو اللي غادا ندير فيه الطورتيات. فضلت انني نديرهم في هذا غير باش نغير شوية، غير باش نغير شوية الديكور. صافي راه البطاطا تقلات ليا خليتها بردات شوية، و كذلك البصلة راها محمرة، وغادا نزيد هنا واحد الفص ديال الثومة هكا معستو والربيع. صافي ونزيد العطرية، غنزيد شوية ديال الفلفل الأسود وشوية ديال الكمون وشوية ديال الملحة. صافي وغادا نزيد دابا البيض، عندي 2 بيضات هما اللي غيجمعوا ليا هاد الخليط. عندنا 2 بيضات جاوني هما هادوك. صافي كنخلط، الا كانت عندكم كمية كتيرة اكيد راكم غادا تزيدوا البيض. صافي وكنخلط، وغادا نجيب هداك لومول ديال لي كاب كيك، وغادا ندهنو بشوية ديال الزيت هكا باش ما يلتصقش. واخا انا دهنتو بالزيت لتصق ليا شوية من التحت. يمكن الا دهنتو بالزبدة ورشيتوه بالدقيق عاد ديروا داك الخليط ديالكم ما يلصقش. لصق ليا شي شويه ماشي مشكل، حاولت انني بالمساعده ديال الموس بحال هكا هزيتهم. صافي وغنبدا نخوي بحال هكا بالمعلقه، نبقى نقاد نخوي. انا جاتني هي هذيك الحشوه، جاتني هي هذيك 6. وصافي ديجا عندي في داك الفرماج الأحمر راني حكيتو. اون فوا غادي طيب ليا ونخرجها، غادي نديرو من الفوق نعاود نردها غير باش يذوب الفرماج ونخرجهم. هاهما كيما كتشوفوا انا استغليت الطاوة، درتهم في نفس الطاوة اللي درت فيها هداك الباكيت، دوك الخبيزات. صافي وندخلهم هكا في دقة واحدة للفران باش يطيبوا ليا دقة واحدة. الخبز دغيا تيتحمص دغيا تيتحمر، وتا دوك الطورتيات دغيا تيطيبوا. يلا ندوزو نصاوبوا الوصفة الثانية. ايوا هنا هذا لدان ما وريتكمش، ما صورتش لكم انني رقدته قبل ما نبدا الصوبة. شديته ورقدته في العطرية وفي صوص صوجا الموطارد الحامض. المهم نتوما الا كان عندكم ديك العطرية ديال لدان مزيانة، الا ما عندكمش ديروا بحالي. درت ديك العطرية ودرت صوص صوجا والموطارد، وهنايا قطعت طريفات بحال هكا باش يجيني بحال ديك النوغات. صافي وهنايا عندي الفورس وعندي بيضه وعندي لا شابلور. الوغ غنبدا نهز وندير بحال هكا، ندير في الدقيق ونحط تنسالي كلشي اللي عندي، وعاد من بعد غندير البيض ولا شابلور وعاد نبدا نقلي فيهم. تيجيو الصراحه زوينين، سورتو بهداك الصوص صوجا والموطارد والحامض كيجيو زوينين. غير هما ما ديروش الملحه لان كاع هادو اللي ذكرت دابا مالحين، انا ما درتش نهائيا الملحه. والثومه وهذا كيجيو لذاذين وزوينين بزاف، كنتمنى تجربوهم. صافي اون فوا نسالي غنبدا في البيض ولا شابلور. فوالا انا ساليت دابا، غادا نبدا ندير في البيض الشابلور. ملي قرب نسالي غادي ندير الزيت يسخن باش نبدا نقلي فيه.
بديت كنقلي فيهم. صافي اون فوا غادي نسالي كاع هاد الكمية اللي عندي، وفي نفس الوقت راني مراقبة الفران. غتبقى ليا دابا غير الصوبة غندوز نطحنها. هانتوما البنات العصوب هذه واجده، غادي ندير معاها 2 كريات وغادي نطحنها بالمكسور. كلشي راه وجد، لونيغات طابو، هادوك هما اللي دخلت الفران طابو. غادي دابا غنطحن هذه ونبدا في التقديم. ايوا هانتوما كيما شفتوا انا درت 2 كريات وغنبدا نطحن بالميكسور. غنطحن الصوبة ديالي، صراحة كتجي خاطرة وكتجي زوينة، نتوما غتشوفوها في الاخر. صافي وغادي نطحنها وندوزو باش نبداو نقدمو العشاء ديالنا ونقادو الطبيلة ديالنا. ايوا هانتوما الطبيلة ديالي ها هي وجدتها. صراحة تولتها وقاديتها، ما خداش مني كاع الوصفات وقت طويل، ساهلين ماهلين. الاهم من هذا ان الطبيلة هكا مقادة كتعشي وانتي مرتاحة، لان كيقول كيف ما تيقولك العين تتاكل هي الاولى. الوغ الصراحة الا كنتو كديروا شي حاجة عن حب وانتم باغيين ديروها، كتفرحوا بالنتيجة في الاخر. شي حاجة اللي بسيطة يمكن ليها تفرحكم وتفرح الناس اللي دايرين بيك. كيف ما كتشوفوا هنا ما خداش مني وقت طويل، كل شيء وجد في دقة. ما درت شي حاجة اللي واو. درت صوبة كيف ما كتشوفوا كتجي خاطرة، كتجي واعرة الصراحة وزوينة. هادوك لي نوغات وهادوك لي طورتيات صغيورين حتى هما شي حاجة اللي بسيطة بزاف بزاف. قدمتهم مع شوي بالسيترون وخلاص خلاص بلا ما نعاود لكم على الديسير. صراحة كيجيو واعر، وعاد هاد الخبيزات هادو اللي رافقت بهم هاد العشاء كيجيو زوينين. والصراحة كنتمنى انكم تجربوهم وتضيفوا عليهم اضافات. اكيد كلشي كيعرف يصاوب هادشي، المهم هي الفكرة توصل. وانني نشجعكم على بحال هكا نغيروا الروتين، وماشي ديما ديما تيبقى نفس الروتين، بلا العكس. خاصنا ديما نضيفوا الجديد وكذلك نغيروا الروتين باش حنا ما نملوش، وحتى اللي دايرين بينا كذلك ما يملوش. الوغ الفيديو ديالي هنا كيسالي. كنقول لكم الى عجبوكم بحال هاد لي فيديو ديال الافكار ديال هكا عشاء ولا غدا ولا هكا، خليوها لي في التعاليق. انا غنبقى ندير لكم بحال هاد لي فيديو، وكنتمنى انه ما نكونش ثقيله على قلبكم، وهاد الفيديو تكونوا استفدتوا منه ولو شويه. اكيد كلشي غيعرف يطيب هاد الوصفات السهله، مي المهم هي الفكره. ماشي بالضروره تكون مناسبه عندنا باش نقادو طبيلتنا، مي الواحد تيغير مره مره. كنشكركم بزاف، وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في لا فيديو الجايه. وما تنساوش لي لايك والاشتراك ولي كومونتير. يلا شكرا بزاف بزاف، بسلامه.